Heyo! Hey everybody, in this new video, we will talk about AUI, Akhawain University in Ifrin. First of all, in this video, I will not talk only English, and I will just mix a lot from French and English and Arabic to give my advice to all people that are listening to this video. Well, السلام عليكم. هاد الفيديو غنهضرو على ال AUI ولا AUI الأخوين يونيفرسيتي in Ifrane. Yeah, I will explain a little bit. عندنا أنا علاش بغيت نهضر بزاف in English في هاد الفيديو باسكو أغلبية الناس اللي غيمشيو للأخوين خاصهم يكونوا ديجا كيعرفوا لونجلي. alors A ça veut dire أخوين, U ça veut dire university excuse me. I كتعني إفران هي أخوين university in إفران. أول سؤال غنجاوبو عليه في هاد الفيديو هو how can I join أخوين university. second تاني سؤال غنسول عليه how much is الأخوين university. أول سؤال قلنا كيفاش نلتحق بجامعة الأخوين. السؤال الثاني هو شحال جامعة الأخوين، حيت كنضل كنسمع عن الناس فريمون كيهضروا على جامعة الأخوين أنها غالية بزاف، كتمشي 30 مليون، كيقول لك 50 مليون 30 مليون العام، مي سي فو كاريمون فو. ديال الأخوين is boring. واش الأخوين مملة؟ باسكو علاش هاد السؤال كيتطرح؟ حيت كاين غيقول لي علاش هاد السؤال كيتطرح. هاد السؤال كيتطرح باسكو أخوين جات فواحد المدينة اللي هي صغيرة إفران، ما فيها لا مولبينطور، ما فيها لا فين تخرج، والبرد والكز وغتبقى الكبس. الوغ واش غتمل فين تكون في الأخوين ولا لا؟ وهاد الشي كلو اللي غنجيب لكم il était par des avis des élèves et des parents ou des vidéos في يوتيوب اللي جمعت pas mal d'informations pour vous offrir هاد لا فيديو اللي ان شاء الله تكون في المتابعة وتلخص لكم كلشي وتقرب لكم كلشي وتبسط لكم كلشي. الليبرال ارت سيستم هو السؤال الرابع اللي غنجاوبو عليه. الليبرال ارت سيستم هو لو سيستم اللي متاخد هاد المدرسة سميتو الليبرال ارت. فاشنا هو هاد لو سيستم اللي متاخده المدرسة لونيفرسيتي وغنشوفو اش كاينين. كامبوس تور، ان تور في لو كامبوس، ان تور في المدرسة اي other things others. أول سؤال كما قلنا how can I join الأخوين university. أول حاجة كتبغي تدخل واحد اليونيفرسيتي هي النقطة، شحال جبتي. مؤخرا ولا واحد الحاجة خرجها مسار من لاني ديرنيير، هو واحد لو رولفي دو نوت كيولو كيطلبوه الجامعات كاملين في المغرب دابا، حيت صافي خرج اوفيسيالمون. كيولو فيه النقط ديال 5 و 6 والباك، première année collège, première année lycée, deuxième et troisième année lycée, first year of high school and second year of high school and third year of high school، الباك وكلشي. وكاينين دي زيكول دابا ولاو كيطلبوا 9. الوغ الاخوين ما كطلبش هادشي على ما سمعت، ولكن ديما كدي لها هاد الورقه، حيت انا جو با étudiant في الاخوين، ولكن جي با مال دو شونجمون طوندو على الاخوين. الوغ الاخوين كيقبلوا directly after back high school. الوغ خاصك تمشي ديريكت قبل مورا الباك ديالك. يعني مثلا شديتي الباك في جوان خاصك تدخل في الدخول المدرسة تاع سبتمبر الاخوين، يعني ما كيبغيوش ان باك قديم بعامين. لو سكور اللي سمعت كيقول 14 لي زيتوديون، سولت با مال ديتوديون، هضرت معاهم، تواصلت معاهم في انستغرام، هاي تواصلت معايا في واتساب، المهم كلهم كيقولي 14 زدني 15. انا كتبت 14 مي انا اش قلت لكم كاينين كلام اللي قالوا لي 15 حيت كل عام اش كيتبدل، وهادو دي زالام دو ديفيرونت برانش، حيت لا برانش على حسب مثلا انت اش من برانش كنتي داير. مثلا انت سيانتيفيك شديتي باك سيانتيفيك وبديت تمشي تقرا بيزنس كيطلبوا شي 15 جو بونس. اما ولا كنتي شاد ان باك ايكونوميك وبغيتي تمشي تقرا البيزنس كيطلبوا لك واقيلا شي 14 مع شي 13.
هما الأخوين بلوتو ما كيحكروش على النقط، يجي يبدا 11 يدخلو، ولكن الناس اللي كيمشيو للأخوين كيفيزيو على اون سول شوز هي لا بورص. فنهضروا على لا بورص. ولا بورص شنو هي لا بورص؟ لا بورص الوغ لا بورص اسيدي كتبدا من جو بونس 15 ولا 16 كتبدا، حيت ماشي جو بونس مي هادشي كيقولنا الكلام، يعني من 15 ل 16 كتبدا لا بورص على حسب الشعبة فاش خديتيها واش كان الباك داك العام صعيب ولا ساهل. على حسب النقط كيعطوك لا بورص، على حسب واش دفعتي بكري في شهر 3 كيقولك انك قصدتهم كلا بروميير يونيفرسيتي، وكاين بزاف لي زافونتاج في كتدفع لهم او موا 3 باسكو اولا كيقبلوك على النقطه ديال البروميير سيمستر ديال الباك، يعني تاع الدوزيام سيمستر صافي ما كيبقاوش كيتهتموا بها، وكتجيك اون بورص دو بلوس. البورص عاوتاني كتجي على حسب الماده ديال والديك، واش لاباس عليهم واش لا، كتدفع لواحد لو دوسي ليهم وكيدير الكارين ديالهم الكونطابيليتي ديالهم وداك الترقيق pour en déduire شحال خاصهم ينقصوا لي بارون ديالكم في لي فري دو سكولاريتي. عندك اخر فريمون سي تو، مي عندك دي كريدي دو بانك، الكريدي سون انتيري اللي هما كريدي سون انتيري ولا كتب الاخوين، حيت دايرين كوبيراسيون افيك بنك الشعبي، يعني كريدي سون انتيري يعني كتعطيهم 5 كتخد من عندهم 5 ملايين كترجع لهم 5 ان فان دو كونط سون بلا اضافات بلا انتيري، يعني كيعطوك لو ديلي دو 5 كون. الوغ كاين دي زاليف اللي كيقراو وكيمشيو كيخدموا وكيخلصوا لونيفرسيتي بوحدهم، على ما سمعت من عند لي زاليف. Well, the second question is how much is الأخوين University. هاد السؤال it's a little bit hard to answer it. ماشي حيت ما عرفناش شحال ثمن الأخوين، وي on sait عرفنا شحال هاد العام وغنوريكم شحال هاد العام لو بري د الأخوين، ولكن كل عام كيتبدل. لو بري اللي كان داك العام ماشي هو اللي كاين هاد العام، لو بري اللي غيكون العام الجاي ماشي هو اللي كان هاد العام، كينقص بعض المرات كينقص بارابور العام اللي فات، بعض المرات كيطلع على حسب كيقول لك على حسب لا سيتوياسيون د البلاد اي تو. فلهاد العام كانت توتال 5400. هادشي كنقولوه ولا ما كنتيش دابا نشرح لكم، هنشرح لكم كاع من الاول. tuition fees les frais d'inscription يعني القرايه اون جينيرال، شحال كتخلص القرايه 35280 درهم باغ سيمستر، يتهدت لي مليون و5000 درهم و280 5280 درهم. هادو هو لي باغ سيمستر، حيت هاد لو طابلو باغ سيمستر ماشي باغ موا باغ اني ولا باغ موا، يعني كاين دو سيمستر في الاخوين، يعني كلشي ضربو في دو، يعني العام غيطيح عليك هي لي زيتود. خذوا كالكولاتريس 35280 fois 2 ça va nous donner 70 560 dirhams، 70000 درهم و560، هي 7560 درهم اللي غطيح عليك هي لي زيتود العام. registration fees les frais d'inscription pardon 5100 درهم، لاني كاملها مليون و200 درهم. هاوسين فيز، هاد هاوسين فيز تقدري تخلصهم تقدر ما تخلصهمش، يعني على حسب واش انت عندهم في الانترنا ولا ما عندهمش في الانترنا، يعني واش ساكن في المدرسه ولا ساكن خارج المدرسه. كتكون ساكن خارج المدرسه كتخلص بوحدك، اولا في كتكون ساكن في المدرسه راه كتخلص. هادي 5880 1880 السيمستر 5880 درهم، ولكن اللي كنتي شاد اون شومبر سينجل هذا هو الثمن ديالها. فكاين شومبر تاع 2 بيرسون، شومبر تاع 3 بيرسون، كتقاسموا الثمن راه كيجي يعني طايح بزاف. كاينين التلاميذ اللي كياخذوا ديك شومبر ديال 3 بزاف تاع التلاميذ فكطيح رخص. كاشواليز فيز 5000 درهم، ان بوكس 3000 درهم. بوكس يعني كيعطوك جميع الكتب اللي غتحتاجهم وكتب الكاليتي، هي 3000 درهم. انسورنس لاسورانس 550 درهم.
and printing طباعة يعني باش كيطبعوا لك الورق وداكشي من الدرهم والسلفستر. هي توتال 54,910 دراهم. الوغ غضربها في 2 باش تعطيك تاع العام، غتعطيك 10,000,000 و9,000 درهم و820 درهم. الوغ هي 109,820 درهم. لا alors ديال الأخوين is boring. Firstly الأخوين is not boring because like ولا سولتي ناس قدام غيقولك الأخوين is boring, but if you ask someone like new people غيقولوش لك الأخوين is boring. Why? Because الأخوين اللي دايرة obligatoirement أنك تأكسيدي لي كلوب ديالها اللي كاينين في وسط ليكول في وسط لو كامبوس. لي كلوب سون obligatoires. ندخل ان كلوب، كاين كلوب دو دانس، كاين كلوب دو سبور، كاين كلوب دو ليتيراتور باردون، كاينين كلوب دو ريليجيون، كاين بزاف تاع لي كلوب، كاين كلوب دو ميوزيك، كاين بزاف لي كلوب جو بو با ميم با ايماجيني. ولا ما كنتيش انتريسي باغ اوكان كلوب هادوك لي كلوب tu peux créer ton club parce que c'est créé par les élèves pour les élèves. Alors كلشي هادوك لي كلوب مكريين par des élèves pour des autres élèves. alors ما عليك تكريي ان جروب فين تقول ليه وكيجيو دي زيليف حتى هما كي رجونيو لو جروب ديالك. liberal arts system. liberal arts system واحد لو سيستم صعيب نشرحوه بزاف خاصنا دي بروفيسيونيل باش نشرحوه. et pour bien comprendre شنو هو liberal arts system قال لي راسي اجي ديري ليهم هاد لا فيديو اللي تفرجت فيها في يوتيوب liberal arts system اجي تفهموا liberal arts system. الاخوين البويسري هاد البنت فريمون مانيفيك، تفرجوا في لا سيري ديالها تاع اجي تفهموا كلشي على الاخوين البويسري زعما والله. وهنا في هاد لا فيديو مشات عند دي بيرسون لي اساتذه وداكشي اللي كاين في الكامبوس باش تهضر معاهم على liberal arts system وما كيشرحوا بلونغلي مي هي كاتبه ديجا لي سوتيتر بالعربيه يعني تقدر انت تقرا وتتبع معاها. فريمون لا في مانيفيك. كامبس تور بانني انا ما كاينش في الاخوين انا cannot do a campus tour. طرح لكم كيكو فيديو الاخوين يونيفرسيتي كامبس بيرد اي فيو. هاد لا فيديو لاشين الاخوين يونيفرسيتي ان ايفرن. لا دوزيام فيديو ديسكفر الاخوين يونيفرسيتي ان ايفرن، تعرف على جامعة الاخوين في ايفرن تاعنا وراس، و اجي تعرفوا على جامعة الاخوين تو سافوار سور اي كوزين ان اي. تاع هاد لا فيديو انتريسونت و ماشي ما بغيتش ندير كاع لي فيديو مي فريمون il y en a pas mal de vidéos de campus tour and I cannot do it. well هادشي اللي كاين pour la vidéo. I wish that you love it. Ou n'hésitez pas de liker la vidéo et d'écrire quelques commentaires et je vous espère une bonne fin de journée.